اصحاب شهيد العليا في جزيرة قرصنة. Presque 266 شخص داخلين يخدموا حسب منظومة العمل البيئي اللي صارت فيها اتفاقية في 2011 juste بعد الثوره، وامضاتها معناها للشركة البتروليه مع اطراف من النقابة والولاية وممثلين فينا احنا المعطلين عن العمل. تو presque 3 mois نخدموا sans salaire. Pourtant معناها في جرتنا التزامات وارتباطات ومسؤوليات وكل. اللي زاد الطين بلة، نحن نخدموا باقي ويزيد يخرج ممثل على الشركة هذه يحكي، يقول لك المنظومة هذه غالطه، ونحن عبارة عن الشركة تصب في فلوسها، تطيش فيهم في البحر، وما همش يقدموا في حتى خدمة للمواطن. احنا بالعكس، كان تجيو على ارض الميدان تشوف اللي في سبيطار قرقنا او في الادارة نتاع معهد فرحات حشاد او المدرسة الاعدادية او المدارس الابتدائيه، ديما تلقى معناها des nombres من الاطارات نتاعنا هما اللي يقدموا في ال plus، هما اللي يخدموا. نحن بالعكس داخلين على عاتقنا الخدمة اكثر يمكن من الموظفين المترسمين، صاروا معملين علينا، فهمت؟ ان احنا سايبين بلاصتهم. يجي هو يصرح هكاكا ويزيد salaire نا ما يتصبش. ما نعرفش انا، كيما قال لك الزميل، قال لك déjà فما عباد ما عادش منها، معناها راجل ومرته يخدموا هكاكا وفي جرتهم صغار، في جرتهم كذا، ومشي وجاي و déplacement، معناها مش معقول. إيه، وشنو التحركات اللي عملتوها توا؟ نحن قبل عملنا معناها احتجاج juste في نطاق المعتمدية، ضيعنا فيه presque 4 ايام، وبعد كيا باش يسكتونا كالعاده، وقتها retard في الشهرية معناها شهرين ما تصبوناش، باش يسكتونا صبوا الشهري، وتوا juste صبوا الشيك، معناها اللي سمعناه كونه تصب شيك واحد نتاع شهرية جانفي، فهمت؟ تحركات juste احنا توا normalement تفاهمنا على اساس انه نهار الاثنين عندنا وقفه قدام المعتمديه، وبعديك باش نقرروا نحن شنو باش نعملوا. نتصور التحرك المحلي في قرقنا ما عنده ما، حسب تصوري الخاص، معناها ما عنده ما يضيف لنا. ما نعرفش توا، خاطر احنا مسلمين العهده المسؤولين، يمكن تحس حتى فما تهاون من ناحيتهم، فهمت؟ واضح اختي، اللي توا نكتبوا عليها، خلي نحركوا اللي لازم يتحرك ولا. OK، عايش اختي، بارك الله فيك. توصل لنا. ان شاء الله بحاول الله، اعتبر صدق بحاول الله. OK، اي. merci.